الفنانة ألفت سكر. ولدت الفنانة ألفت سكر في سنة 1942، ممثلة سورية حصلت على الجنسية المصرية، وده بعد جوازها من الفنان الكوميدي المصري وحيد سيف، واقتصر نشاطها الفني على مصر. الفنانة ألفت سكر اسمها ألفت محمد أحمد سكر، والشهرة ألفت سكر. ولدت في 27 ديسمبر 1947. الفنانة ألفت سكر مثلت دور الأم ببراعة، وتقمصت دور الأم المصرية ببراعة أيضا. تميزت الفنانة ألفت سكر بموهبة طاغية وأسلوب راقي. ولدت في دمشق لأسرة فنية معروفة، هي شقيقة الفنانة ملك سكر والفنانة أمل سكر، وقد بدأت التمثيل في مصر بعد زواجها من الفنان الممثل الكوميدي وحيد سيف، انجبها منه ابنها الوحيد أشرف سيف. قدمت الفنانة ألفت سكر أعمال فنية كتيرة، قرابة 260 عمل فني طال مسيرتها الفنية التي زادت عن 40 عام. كانت بتجسد الأدوار التانية في الأفلام، وتنوعت أدوارها ما بين المسرح والتلفزيون والسينما، ومن أعمالها العراف وفرقة ناجي عطا الله، وآخر أعمالها مسلسل وسنة 2013 جسدت دور أم بديع خيري في مسلسل أهل الهوى. تخلت عن لغتها السورية وأتقنت اللغة المصرية لدرجة أن جعلت البعض يشك في جنسيتها. ابنها الفنان أشرف سيف خريج معهد العالي للفنون المسرحية، قدم مجموعة من السهرات التلفزيونية تميز بوسامته. من السهرات التلفزيونية الحب بين الرمال، السحاب، أحلام قديمة وغيرها. كان أول أعماله الأزهر منارة الإسلام سنة 1982. كما شارك في السينما بنات والمجهول والطعنة. آخر أعماله ينابيع العشق في 2005. غاب عن الفن لسنوات. تزوج من الفنانة المعتزلة. تزوج الفنان أشرف سيف من الفنانة لمياء الجداوي، وأنجبت منه عمر وفرح ونور. من آخر أعمال الفنانة ألفت سكر 2011 تيك تاك بوم مع الفنان محمد سعد، 2009 احكي يا شهرزاد ورامي اعتصامي وزازا والباشا تلميذ. مع الزعيم عادل إمام عملت مسلسل العراف وفرقة ناجي عطا الله، وزهرة وأزواجها الخمسة وأزمة سكر. كانت ضيفة شرف في مسلسل عايزة اتجوز في 2010 بطولة الفنانة هند صبري. جسدت دور محمد الحلو، وشاركت في مسلسل أهل الهوى اللي تم عرضه في 2013 بطولة فاروق الفيشاوي. الفنانة ألفت سكر 2024 عمرها 77 عام، العمر كله. فنانة جميلة ومحترمة.